بيك لك؟ ترى اكسرها والله. اذا انت رجال اطلع. مو اكسرها واخليك تبكي. دي يلا تعال تعال. ها تعال تعال. شو طفرت؟ لك بابا هسه انت قاعد من الصبح حتى وجهك ما غاسله وجاي بابنا، شو تريد؟ اخوك هو بداها قبل العيد وقال بالعيد نتعارك. اخوي؟ يابا هو انا اهلي كلهم مو هنا، راحوا للبصره البيت عمي وبس انا بالبيت. ايه لعد انت صرت حصتنا بدال اخوك يا ولد. هجوم. شو صار هدوء؟ وين راحوا هذول؟ كرار؟ هذا صوت هامل. يا ابا كرار. جايك جايك جايك. شكو شبيه؟ ها لا ماكو شيء. عيدكم مبارك. يومك سعيدة. كل عام وانتم بخير. من عيد ان شاء الله. وخر سنة هاي بالغلط. مبارك. يومك سعيدة. كل عام وانتم بخير. عيدكم مبارك. عيدكم مبارك. شبيك شو مو على بعضك؟ ها لا ماكو شيء ماكو شيء. يا معود جهال المنطقة كانوا واقفين هنا وعندهم سلاح بالصجم وحاصريني وما قدرت اطلع واجيكم. صديق كذيب شاب ايش كبرك ايش قدك تخاف من الجهال؟ معود غيري يفكسون عيني وبس تروح لاهلهم يقول لك والله جهال. دخل اشوفهم اذا ما كسرهن واشوف من يطلع وراهم. يا معود دسكت لا يسمعونك لا يسمعونك ويجونا بالصجم تطش تطش وما بينا الحين نطفر. شنو؟ نطفر؟ نطفر من الجهال؟ والله مع الاسف عليك. ده تعال مشينا مشينا وخل اشوفهم اذا ما طيح لك حظهم. يلا امشي امشي. يا بخاف نلقاهم قدامنا. ما لك علاقة، تعال امشي وما لك علاقة. متاكد؟ ولك يمي تعال امشي. يلا مشينا. تعال. هم ذوله. ما عليك، شوف ايش راح اسوي فيهم. اخوي عامر اركب الخطر الله لا تضل. لا يا الله. ها ايش قلت لك؟ يابا ما اريد اقتلهم، جهال خطيه.